ملف الصحراء الغربية مازال على طاولة لجنة تصفية الاستعمار للأمم المتحدة. شكرا للجزائر. الطائرة نتاعو والقاعة الشرفية نتاعو، ويطلع منها وينزل منها. قاوموا شوي معانا، اصمدوا، اصبروا شوي معانا، اصبروا علينا، اصبروا علينا. الرئيس الصحراوي ابراهيم غالي. ما نذكرش اسمه لأن اسمه يلوث القاعة. هذا استغفر الله. ندخل في صلب الموضوع. الجزائري وصلت عار على البشرية. ايوه، قلتش حاجة انا بقى. يعني حتى الخصوم تاعنا ما همش فاهمين واش صرا في هذه البلاد هذه. لا اله الا الله. احنا ماذا بينا كل جزائري وكل جزائرية يكره بلاده وتزيد هذه الكراهية.